السلام عليكم، ازيكم يا حبايب قلبي؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير وبصحة وسعادة. وصفة النهاردة سهلة وبسيطة، البليلة، وازاي ان انا اخليكي تعملي بليلة احلى كمان من طعم المطاعم. والوصفة دي تحدي ان اي حد يعملها. يلا تابعوني شوفوا انا عملت الجمال ده ازاي. اول خطوة هبدأ ان انا اعملها، انا جبت غلة من عند العطار ونقعدها لمدة يوم كامل. تمام. تاني خطوة هبدأ ان انا تاني خطوة يا حبايب قلبي ان انا جبت حلة مية مغلية على النار، وهبدأ ان انا انزل بالغلة بتاعتي. هبدأ ان انا انزل بكل الكمية زي ما انتوا شايفين كده. واهم حاجة ان احنا نكون مصفيينها. تمام. الخطوة اللي انا باكد عليها لازم تكون منقوعة قبلها على الاقل بيوم او بيوم ونص، او قبل ما تبدأ ان انت تجهزيها على الاقل ب3 ساعات او ب5 ساعات، بحيث ان هي تستوي معايا بسرعة قوي. وكمان في الطعم بتبقى احلى. لازم مهمة فترة النقع دي يا جماعة. تاني حاجة، ان انا مش هغطي الغطا دلوقتي عليها، وهبدأ ان انا سايبة الغطا كده مكشوف لحد ما يظهر لي الريم بتاعها. وهبدأ ان انا اشيل كل الريم اللي هيظهر لي في الحلة. شوفوا معايا وتابعوني بخطوة بخطوة، بحيث ان البليلة تكون ناجحة معاكي وفي الطعم احسن كمان. والله يا جماعة انا دخلت محلات مشهورة جدا للبليلة، ما عجبتنيش زي الطعم والطريقة اللي انا عملتها دي. يعني انا مش بشكر في نفسي ولا حاجة، بس دي حقيقة بجد، وناس كتير شكروا في الطريقة اللي انا عملتها دي. تالت خطوة معايا ان انا جبت لبن وبدأت ان انا اغليه على النار. ولحد ما اللبن يغلي معايا هبدأ ان انا اسيبه كده على جنب لحد ما الغلة بتاعتي ان هي تبدأ تدخل في التسوية وكده. واهم حاجة ما ترموش مية البليلة بعد ما وهي بتتسلق. دي مفيدة جدا جدا جدا. اهم حاجة الفايدة بتاعتها في المية السلق دي. يعني لو اتبقى حاجة بسيطة منك، لا ما ترميهاش، سيبيها. هنحتاجها دلوقتي. جبت يا جماعة اخر خطوة معايا، اللبن غليته على النار اهو. هبدأ ان انا اضيف المكونات. اول حاجة هبدأ ان انا اضيف السكر. معايا سكر ومعايا فانيليا ومعايا قرفة صحيحة. تمام. شوفوا ومعايا قشطة. انا بدأت ان انا اضيف السكر اهو. السكر ده على حسب اختياراتكم، عايزينها مسكرة قوي، عايزين سكر خفيف، عايزين السكر بتاعها مظبوط. السكر ده على حسب ما انتوا حابين. بعد كده هبدأ ان انا اضيف هبدأ ان انا بعد كده هضيف الفانيليا. تمام. وما تكتروش فانيليا، يعني هو ال ال الكمية دي. يعني انا بستعمل النوع ده، فانا بدأت ان انا احط هي معلقة صغيرة خالص من الفانيليا. تمام. بعد كده هبدأ ان انا اضيف القرفة الصحيحة. تمام. القرفة بتديلها نكهة حلوة قوي. وهبدأ ان انا اقلبهم شوية كده لحد ما السكر يدوب وياخد طعم القرفة والفانيليا والسكر. تمام. بعد كده يا حبايب قلبي انا كان معايا قشطة. القشطة بصراحة بتديلها طعم فظيع. اهم حاجة القشطة. هتقولوا لي طب ما هو اللبن سمين وكده؟ لا، هو اللبن سمين وكل حاجة وتقيل ما شاء الله، بسم الله ما شاء الله. بس القشطة هتديلي نكهة وطعم، وهتحسي ان البليلة حاجة كده دايبين في بعض، سايحين في بعض كده، وطعم فظيع. بعد كده يا حبايب قلبي هبدأ ان انا اضيف الغلة بتاعتي. بصوا، هبدأ ان انا اضيف شوية بشوية، وزي ما انا قلت لكم المية انا مش هرمي مية السلق بتاعتها، بضيفها فيها لانها مفيدة جدا. تمام يا حبايب قلبي. هبدأ ان انا انزل بالكمية كلها زي ما انتوا شايفين اهو. بصوا، انا كانت اتبقى من مية السلق حاجة بسيطة اهي، انا مش هرميها. دي كلها فوائد ومفيدة جدا للشعر. مية الغلة دي ان انتي تدلكي بها شعرك مفيدة جدا. هبدأ نزلت بكل الكمية اللي معايا.
ده كان مقدار 2 كيلو لبن يا جماعة، مع كيلو بليلة، مع كيلو غلة سوري. بصوا هبدأ ان انا اقلبها كده بحيث ان هي ايه تاخد كل الطعم. شفتوا ما شاء الله اللبن سمين وتقيل معايا ازاي، ما شاء الله بسم الله ما شاء الله بجد والله يا جماعة. ال- الوصفة دي حلوة جدا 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 يعني، وكمان حاجة مضمونة وأرخص كمان من المحلات أو إن انتوا تشتريها من بره أو كده. وصفة سهلة وسريعة جدا ومش هتاخد منك 10 دقايق. بصوا أنا سبت البليلة اهو على النار، لحد هتبدأ إن هي تاخد غلوة كده تغلي معايا. خلاص لحد ما احس ان هي استوت خالص وبقت كويسة والطعم اتظبط معايا. بعد كده يا حبايب قلبي هبدأ ان انا اجهز الفينش الاخير للبليلة، واقدم هبدأ ان انا اقدم البليلة معاكم بالشكل ده. انا هبدأ ان انا احضر كيس كريم شانتيه كده، تمام، وده على حسب اختياراتكم. بصوا يا حبايب قلبي ده الشكل النهائي للبليلة. بصوا الشكل والجمال والروعة بجد حاجة فوق الوصف. بصراحة انا دخلت محلات كتير للبليلة، مفيش ولا محل عجبني، ومحلات معروفة وكبيرة جدا، بس ما طلعش نفس الطعم اللي انا عملته ده. انا لما جربتها في البيت بالطريقة دي وبالوصفة دي بصراحة والله احسن من محلات بكتير. وبدأت ان انا اضيف عليها للتقديم الكريم شانتيه اهو زي ما انتوا شايفين، وده على حسب الرغبة. لو متاح عندك ضيفي، لو مش متاح عادي براحتك، مش هيقلل من الطعم النكهة حاجة ولا هتضيف ليها حاجة قوي يعني، بس هي بيديلها نكهة حلوة برضو. تمام. بعد كده ان انا هبدأ ان انا اضيف المكسرات بتاعتي، تمام، على حسب اي نوع مكسرات متاح عندك. متاح مكسرات ماشي، مش متاح عادي براحتك برضو. الطعم حتى لو هتعمليها سادة كده، انا على العموم بحب اعملها سادة، مش لازم ان انا مش كل مرة بعملها بالكريم شانتوب بالمكسرات عادي يعني. هي نفس النكهة ونفس الطعم، مش هيضيف لها حاجة قوي. بس ده للتزيين وكده بيديلها شكل وطعم فظيع. حبايب قلبي لو الفيديو عجبكم يا ريت ما تنسوش تعملوا لي لايك وشير وسبسكرايب للقناة. بجد محتاجة دعمكم، علشان ده بجد بيشجعني ان انا انزل لكم وصفات وطرق كتير على طول. يا رب الفيديو يكون عجبكم، وبنصحكم ان انتوا تجربوا الطريقة دي، هتعجبكم جدا وهتعجب